هاد الدرس ان شاء الله غادي نشوفوا لي موديل غرافيك اون اونغلي شارت باترنز. لي موديل غرافيك هما دي فورم اللي كيتكونوا لنا في او كور ديال الموفمون ديالنا مارش. لي موديل غرافيك علاش كنستعملوهم؟ لي موديل غرافيك بحال دي زانديكاتور اللي كنقدروا نحسوا ونعرفوا الموفمون ديال لابيغ فين مشى. مثلا باغ اكزومبل جوست ان اكزومبل، مثلا هادشي انه قبل ما تخرج من الدار غتشوف النافذه ديالك ويبان لك السحاب، الدنيا مغيمه. الوغ شنو كتعمل مزيانه؟ كتقول في النفس ديالك راه بوسيبيليتي انها طيح الشتا، كتعمل الحسيات ديالك وكتهز المونطو ديالك. نفس الشيء ديال لي موديل غرافيك. الوغ نبداو. اول موديل غرافيك عندنا دوبل توب دوبل سومي. دائما هاد الموديل غرافيك هذا سي ان انديكاتور ديال لا بيس، ان السينيال غيزيد يهبط، لو بري غيزيد يهبط اون فوا السيبور تهرس. هذا كيتسمى النيك لاين، هو السيبور نيس كما كتشوفوا البري طلع كون واحد ان سومي هنايا وان تاب، هبط ضرب هنا في السيبور ديالنا، طلع كون دوزيام سومي. شنو كيعمل؟ كيهبط اي تيست هنايا لو سيبور. اذا اون فوا تبريكات اون فوا هرسه، غادي الساعه كيكون عندنا ان سينيال بيسيي، الموفمون ديال لابيغ غيهبط. الوغ هذا اون بلو هنايا سي لوبجيكتيف ديالنا. كاين حنايا مثلا اون افيكتشي اون فونت هنايا، فين يوقف هذا التريد؟ التريد يكون لو ميم لا ميم ديستونس ما بين السيبور و هاد الطوب هذا هو لو ميم اوبجيكتيف ديالنا ديال الربح. دونك كنفيرميو الربح ديالنا هنايا. اوكي، دونك شفنا الدوبل توب. كاين عاود هنايا بلو بريسي عندنا المهم لين دو كور هو النيك لاين. دونك بروميير سومي ضرب هنا، دوزيام سومي نزل هنايا. اون فوا كيهرس هذا شنو نعمل؟ بيان سور قلنا شفنا لي بليزيور ميثود باش نتريديو سيبور و ريزيستونس. كاينه لا مانيير لا بلو سامبل هو انه ماشي في الكور ديال البريك، لا نتسناو حتى يعمل واحد ان بول باك كيتيست عاود. هنايا اون فا افيكتوي لو تريد ديالنا بحال هنايا بحال هنايا. دونك حنا عاملين ستوب لوس ديالنا او ستوب ليميت ديالنا هنا فوق هذا السيبور اللي بيان سور ملي تهرس ولا ريزيستونس فوق هادي بور ايفيتي لا بير. و بيان سور لوبجيكتيف ديالنا كيكون نفس لا ديستونس اللي كاينه ما بين السيبور اللي هنايا و السومي ديالنا، لي دو سومي هنايا. دونك عندنا عاود دوبل بارم دوبل بوتوم ولا دوبل بارم. الوغ دوبل كرو شنو هذا سي ان انديكاتور ديال السينيال انه يزيد يطلع اونس، يطلع الفوق. شنو كيوقع؟ دونك دوبل بوتوم هو العكس ديال الدوبل توب. دونك كيهبط هنا، ها بروميير كرو طلع ضرب هنا لا ريزيستونس هادي زاد هبط طلع، دوزيام كرو زيد طلع وصل هنايا. شنو كيعمل؟ اون فوا كيهرس كيبريكي هاد لا ريزيستونس هادي، لا ريزيستونس كتولي سيبور وكيكون عندنا سينيال اوسي. اوكي، دونك سي سا كيما هذا كل لا ميم شوز. لوبجيكتيف ديالنا هو هذا، هو لا ميم طاي ديال هاد لابارتي هادي ديال لو كرو ديالنا. كيما كتشوفو هنايا فيغور دوبل كرو هنايا بروميير كرو دوزيام. هذا سي لوبجيكتيف ديالنا هو اللي يكون هنايا. دونك السنه كناخدو هنايا كيما كتشوفوا هو التبريك الاولي. ما نساوش البول باك ديالنا حتى يعاود يتيستي. كتقدر بعض المرات كيكون فيك بريك اوت، ما كيكونش شي بريك اوت زعما يكمل اونوسي، يكون غير فيك بريك اوت وكيزيد يهبط يكمل مثلا الداون تريند ديالو كيما كتشوفوا هنا. ولكن هنا شنو وقع؟ طلع هرس لا ريزيستونس، هبط تيستا ايفيكتيفمون لا ريزيستونس راه ولات سيبور. راه ديجا سيتي سيبور تري امبورطون هنايا. المهم هنا طرا ان سيبور تبريكا ولات ريزيستونس لا بارتي ايفيكتيفمون ريزيستونس هبطات نزلت لتحت. نزلت هنايا عندنا واحد ان سيبور اللي هو سوليد بزاف اللي المارشي ما قدرش ينزل مره هنا. الوغ طلع فوق لو بري د لابير زاد هنا
تيست عمل بول باك هنايا وكمل المارشي ديالو كونتينوا لو سومي. دونك عندنا هنا واحد لا شارت لي تري كونو في التريدينغ وديما غالبا كتكون باش كتكون في المارشي ديالنا، هو هيد اند شولدرز. ايبول تيت ايبول كنت ديجا هضرت عليها في واحد في لي بروميي ليسون وما درت عليها شويه والسلام عطيت انا اكزومبل في لا شارت. دونك هنايا ملي كتوقع كيكون عندنا اب تريند هنا، كيتكون واحد الشولدر هنا اون تيت كيبقى كيضرب عندنا في النيك لاين. النيك لاين هو دايما كيكون ان سوبور هنا، الشولدر طلع الفوق كيما كتشوفوا هاد لابوجي عندنا تري سوليد الطايحه ديال كتاكد لنا سي ان غرون انديكاتور انه لا شارت تهبط لتحت. زعما صافي دابا لي زاشتور ما بقاوش طلع المارشي بقى طالع هابط. تكون لنا واحد الفورم جرافيك ديال هيد اند شولدر. شولدر هنا هابط هنا، ها هو السيبور شنو يوقع له بوم ها هو نزل هنا المارشي. الوغ بحال الدبل توب والدبل بارم لوبجيكتيف دايما خليوه هو هذا الفوق، هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. اون فوا شوفوا اون فوا يهبط يهرس هاد لا سيبور اللي كاين هنا، هاد السيبور هنا يتهرس خليه يعمل واحد البول باك هنا طلع عمل واحد البول باك. انا ما ننساوش واحد الحاجه، المارشي هنايا او كور دو سيت بوجي راه طلع حتى لهنايا وعاود نزل. شنو يوقع؟ شحال من واحد يشوف تكملات هاد لابوجي الاوليه ياك راه تكملات هنا، شنو يقول صافي هادي لا شارت ديال الجرافيك ديال هيد اند شولدر. شنو يعمل؟ ايفيكتيو واحد لافون او ايفيكتيو لافون هنايا وعمل ستوب لوس ديالو مثلا هنا. شنو يوقع له؟ في دوزيام بوجي يوصل هاد التريد ديالو اي خسر فيه. علاش؟ كتشوفوا ليه يوصل هاد لابوجي الوغ خليو حتى يوقع البول باك كامل يمشي هنا. هادو كيكونوا بعض المرات كيكونوا دي بياج، كيطلع فوق المارشي بيان سور راه كيطلع ولا كيهبط. خليو حتى كتكمل هنايا لا تخوازيام بوجي صافي تكونفيرمات هاد اللعبه هي البول باك، هبط طلع وهبط خليو حتى يهبط المره الثانيه. ديك الساعه هنا ايفيكتيو واحد لاكسيون ديالكم ديال لافون التريد ديالكم بلوتو لافون. الوغ نبلاصيو لوبجيكتيف ديالنا لتحت لا مين طاي من هنا من هادي. نشوفو دابا هاد باترن هادي ديال هيد اند شولدرز انفيرسي مقلوبه. كيكون عندنا الداون تريند المارشي هابط نازل، شنو اللي كيوقع له؟ بحال كيتستانيا كيهبط لتحت راه كيضرب لنا فواحد لا ريزيستونس اللي كانت في لو سيبورت بريكات ولات ريزيستونس. دابا هبط تكون لنا واحد ليبول هنايا طلع ضرب في النيك لاين هبط، تكون لنا واحد لاطيت ديما كتكون نازله شويه على الشولدر، ماشي ضروري بعض المرات كتكون هذاك، ولكن كتسمى ديك لاباطال كتسمى تريبل توب سا مارش. دونك هيد مشات ضرب هنا الشولدر طلع هنا. شنو هاد لا شارت جرافيك ديال هيد اند شولدرز انفيرسي كتانديكينا اننا المارشي يطلع الفوق ما يبقاش داون تريد، طلع واحد الاب تريند هنا كيما كتشوفوا. ها هو الشوطه بري الشوطه تاع الفوق. بيان سور دايما لوبجيكتيف ديالنا كيفاش كيتحدد، غنشوفوا لا طاي من هنايا من النيك لاين من هاد لا ريزيستونس القديمه حتى لا تيت. هنا الا تحددنا لوبجيكتيف ديال لي كان ديالنا ودايما ستوب لوس ديما توجور نتسناو البول باك. كيعمل واحد التيست شوفوا طلع هنا راه ديجا كيبان من هنا راه عمل طلع راه هنا طلع ساليفون ايفيكتيو تريد ديالنا هنايا مزيان. ستوب لوس نعملو هنايا فهاد الدانيير بحال نقدرو نقولو واحد ريزيستونس اللي ماشي قويه بزاف مي بون جوست بوغ ايفيتي باش نطيحو شويه الريسك. وبيان سور لوبجيكتيف ديالنا يكون عالي بزاف مع واحد الراسيو ديال 5 ل1 خدت لاطاي ديال لي كان اكثر من هاديك. الوغ هنا واحد لاباترن اللي كتكون بزاف وكتدل على انه صافي المارشي عاود حتى هو انفيرسايد تقلب. هنايا رايزينغ ويدج دونك اب
الاب تريند كتكون واحد الاب تريند اللي عاليه هنايا، كيكونوا كيقواو لي زاشتور، كتوصل لان نيفو كيبقى يتستانيا، كيطيحو كتبدا تصغر. هاد لاطايد هادي كتكون ديما هي ماشيه هنايا كبيره، هاد لابارتي هادي كبيره وماشيه وهي كتصغر. شنو كيعني؟ انه لي زاشتور قلالو، لي زاشتور د هاد لابير قلالو. شنو كدل؟ ان دابا لي فون يبداو لي فون. ها هو تسبريك هاد لابارتي هادي. ما ننساوش هنايا توجور مع لي سيبور لي ريزيستونس توجور. و لوبجيكتيف ديالنا ديما كيكون هاد لابارتي هنايا فين كيتفتح هاد الوجه هذا، هاد لا فورم. دونك ريزين ويدج سي ان انديكاتور انه المارشي كيتقلب، كيتانفيرسا، كيولي من المارشي اوسيي في المارشي بيسي. كيكون حنا لوبجيكتيف ديالنا كنبداوه من هنا حتى كيتبريكا. ومن الاحسن اذا تيستينا، اذا شفنا ان بول باك ولا التيستات هادي ولات فريمون اون ريزيستونس، راه صافي سي كونفيرمي 100% بلي راه خصنا نيفيكتيو واحد التريد ديال الفونت. ريزينغ ويدج لا ميم شوز هنايا في الداون تريند. هابط نازل طلع لنا ثانية عاود هنا هبط. ديما خصنا نشوفو فين وصل. هذا الريزينغ ويدج هذا ديما طالع هاي. الوغ شنو حنا ديما خصنا نشوفو لي ريزيستونس و لي سيبور فين وصلو والبري ديالهم فين يتكمل. يقدر باغ اكزومبل يزيد يطلع هنا ويطلع ويبقى واحد البول باك هنا. راه ميم سي الريزينغ ويدج وهاد لاشارت غرافيك و جو سي با شنو نتعلمو، راه خص ديما نستعملو ونشوفو لي سيبور لي ريزيستونس. مثلا يقدر يوقع هنا ضرب ما يهبطش يزيد يطلع الفوق، وهادي هاد الريزيستونس هادي تولي سيبور، والداون تكمل اب تريند. ديك الساعه تطلع تقلب عادي. دونك هنا واحد المثال هنا ديال انه هبط، دونك البري هبط نزل وطاح. لوبجيكتيف ديما هو هذا، هي لا ميم طاي ديال هاد الوجه هذا، هاد لا فورم. كاين ريزينغ ويدج وكاين فولينغ ويدج. فولينغ ويدج باغ اكزومبل كيكون الوجه هاد لا فورم طايحه، كونتريرمون ريزينغ كيكون هيدا. دونك هادو لي فورم تري كونو في المارشي، عليهم ديما كيسرسمو. كنردو لهم البال ديما، ولكن او ميم طون راه مننساوش عندنا بليزيور انديكاتور وخصنا نشوفو لي نيوز اوسي. نكملو دابا فولينغ ويدج داون تريند. لا طاي هنايا lower highs lower lows lower highs كاين سيتادير كتطلع الفوق. المهم كتكون بحال واحد لا ريزيستونس داون تريند. lower high هذا lower high. المهم هذا higher low higher high يس. هذا lower high، هذا راه طايح على هذا lower low ياك. ولا هبطنا تحت هنايا higher low سا مارش. دونك دابا هنايا لا ميم شوز، شوفنا البري طلع الفوق راه غيكون لوبجيكتيف ديالنا. المهم لا ميم طاي لوبجيكتيف ديالنا هو هذا، لا طاي ديال هاد الوجه هذا. دونك اون فوا طلع الفوق تبريكاس هاد ريزيستونس، سي ان انديكاتور بلي هذا سي ان مارشي اوسيي. الوغ اون فوا افيكتوي لاشا ديال تريد. ها اي بوم، ها لوبجيكتيف ديالنا. بيان سور ديما لوبجيكتيف ديالنا هو هذا، ولكن شفنا يطلع كثار نقدرو سيكوري نخليو التريد يزيد يكمل، ما نعرف نربحو كثر. شنو اون فا سيكوريزي، نعملو ستوب لوس. ستوب لوس ما تكونش في الخساره ولكن تكون في الربح. نعملو مثلا لوبجيكتيف ديال الربح ديالنا الفوق هنا، ولوبجيكتيف الخساره ديالنا هو الفوق هنا. كنكونو ديجا دخلنا مثلا المارشي هنا في هذا لو نيفو هذا، طلع المارشي مثلا وصل هنا، وبغينا مثلا حتى اذا طاح هنايا بور سيكوريزي كاع هاد لي كان كاينين في هاد لي بارتي، نعملو ستوب لوس ديالنا هنايا. هذا هو لافونتاج ديال التريدينغ. دونك شوفو هاد لا فورم هادي في اب، شفنا داون تريند هنايا، نشوفو دابا في اب تريند لا ميم شوز، لور هاي لور لوز كيما شرحت لكم. هما تحت كيتكونوا في هاد لا فورم هادي، كتبدا تصغار هادي. شوفنا دابا هنا وقع نشاط هنايا، باقي المارشي نا با ديسيدي شنو يعمل،
كيفاش يسكونتينيو ولا هذا. حنا ديما كنضربو حسب هذا السبور ولا ريزيستونس، دايما نقدر نقول لكم مثلا فالينغ ويدج دايما سي ان انديكاتور ديال مارشي اوسيي. لا ماشي ديما خصنا نشوفو. دابا حنا قاريين، حنا كانت ايديكاتور في الفوركس، ولكن عندنا عيننا ماشي اي حاجه قريناها اي حاجه راه كنشوفو، وديما نسطرو لنا السبور ولا ريزيستونس. نشوفو ديما حتى يكون ان بول باك كاينين مثلا بول باك سيتادير حتى يطلع الفوق. يقدر يكون ان فيك بريك اوت، ما تنساوش يقدر يكون ان فيك بريك اوت. كيبان لكم هادشي ساهل، لا يقدر يبان ان فيك بريك اوت يطلع الفوق ويزيد يكمل لتحت. هانتوما خصكم تشريد، لا او موان مثلا نشوفو في لا بيريود ديال 1 اور ولا ديال 15 مينوت باش نشوفو المارشي. مثلا باغ اكزومبل سيت بوجي هادي كتانديكي لنا 4 اور، ما عارفينش في وسط 4 اور شنو وقع بالضبط اكزاكتومون. حنا نشوفو دابا نوري لكم في هاد لاشارت هادي مثلا هادي ديال 4 اور. انا نعمل واحد الزوم هنا مثلا في هاد لابوجي هادي 4 اور كتبان لنا طالعه بزاف. راه نشوفوها نعملو في لا بيريود ديال 1 اور كوم سا يعطينا داكشي بلوس ديتاي. ها هي 1 اور شنو وقع فيها. شوف كتبان لنا لابوجي ماشي هايله الطرق، ولكن ملي كنقسموها ل 1 اور كتبان لنا ها شنو وقع فيها. طلع تيستاس هنايا شي حاجه وهاو طلع فوق هنا. طبعا عندنا 1 اور هنايا نشوفو شنو تيستات. ايفيكتيفمون عندنا واحد لابارتي هنايا بحال طرق هرست واحد لا ريزيستونس من التيستات هنايا، طلعت ولات سيبور هرست هاد لا ريزيستونس طرق ميم سي هرست راه بقات عاود تيستات هاد السيبور هذا عاود طلع فوق مره نهائيه. الوغ دونك كيما كتشوفو ضروري ما نشوفو في كاع لي بيريود تريدينغ ان 4 اور نشوفو النهار، نشوفو عاود المونك باش نشوفو عندك تكون عندنا شي سيبور ولا شي ريزيستونس اللي فريمون قويه بزاف وما تقدرش اللي امبوسيبل تبريكا، اولا اللي تما فينا نبداو التريدينغ ديال نعملو بلاصه التريد ديالنا مثلا يوقع اي تقلب المارشي ولا عاد كيبدا تكملها اب تريند ولا طيح داون تريند. دونك سي سا. دونك اون اوتر شارت اللي هي صراحه سهله باش تقرا، سي نقدر نقول لكم واحد تريند لاين اللي هي ماشي اب ولا داون ولكن اوريزونتال سو فورم دان ريكتونغ ساهله. نتوما كتشوفو السيبور والريزيستونس طرا بحال الكره كضرب هنا كتهبط هنا كتطلع هنا كتعاود تكمل لتحت. الوغ كيفاش نتريديو هاد الريكتونغ؟ هاد لا فورم هادي كيما كتشوفو راه نقدرو اصلا سيبور ريزيستونس نتريديو من هنا دايما نعرفو فين نبلاصيو لي زوبجيكتيف ديالنا. ولكن هاد لاشارت هادي حنايا غنتريديوها بريك ديالها ملي كيوقع مثلا حنايا عندنا هابطه واحد داون تريند هنايا تكونت لنا ديك لاشارت هنايا اوكي، والمارشي هانتوما كتشوفو طلع راه هبط من واحد داون تريند. دابا خصنا نشوفو فين يتكمل المارشي باش نكبرو الارباح ديالنا. علاش؟ حيت اذا عملنا بلاصينا تريد في الداون تريند ولا في الاب تريند غيكون الربح ديالنا اكثر. اذا مثلا بقينا كنبلاصيو دي ميني تريد من هنا ولهنا وإيفيتي لي ريسك يعاود. مثلا هذا بيريش ريكتانجل. بيريش ريكتانجل هاد الكلمه ديال بيريش كاين بيريش كاين بوليش. بيريش كيعني انه المارشي يكون بيسي طايح ديال دوفون، وبوليش اللي ما جا من الكلمه ديال الحيوان بول اللي هو ثور، كيعني انه غيكون اب غيكون مارشي اوسي عامر بلي زاشتار. دونك هنا بيريش ريكتانجل داون تريند اب المارشي بوم بيريش ريكتانجل يزيد يهبط يزيد يكملوا لي سيلرز لي فوندور. دونك باش نسيكوريزيو لي كان ديالنا كيفاش نعملو؟ لا ميم طاي ديال هاد الغايكونت هذا غنعملو هنايا. بيان سور اون فا سيكوريزي لا كان فوا نشوفو المارشي فريمون هبط كيما بغينا، اون فا سيكوريزي لا كان ديالنا هنايا ونخليوه يزيد يكمل باش البروفيت ديالنا يكون كبير يكون كثر. حيت هذا هو لوبجيكتيف ديالنا، حيت التريدينغ راه ماشي دايما الربح،
مثلا نقدروا دابا مثلا اذا استعملنا المهم في لا لوسون اللي مجانا نشوفوا ماناجمنت ريسك ماناجمنت اللي نطرقوا لها بزاف ديال لي بوان. منها هو انه في وسط الفوركس تريدينغ نقدروا مثلا نربحوا غا 3 تريد ونخسروا 6 وبقاو باقي رابحين. دونك شفنا بيريش ديال مارشي بيسيير، نشوفو مارشي هوسيي ديال بوليش ريكتانجل. شنو كيوقع؟ كيكون ان اب ترند، المارشي طالع بزاف عالي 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 عالي. شنو كيوقع؟ كيتسطاني هنايا اوكي، ما كاين مارشي كيولي انديسي، ما عرفتش شنو كاين. كيتسطاني هنايا لي زاشتور كيدابزو مع لي فوندور، لي زاشتور كيدابزو مع لي فوندور، لي زاشتور كيطلع هنايا. شنو كيوقع؟ هاد بوليش ريكتانجل كيجي من اب ترند، كتكون اب ترند كيطلع هنايا. وكيما قلت لكم دابا هنايا مثلا في سيت لوسون نقول لكم بلي راه بوليش ريكتانجل كاين انه البري يطلع فوق ويزيد يطلع. وي لا ماجوريتي دي فوا سي هادشي اللي كيوقع، ولكن ديما راه شوفوا و فيريفيو المارشي، فيريفيو لي نيوز، شوفوا السيبور و ريزيستونس. ماشي تشوفوا مثلا الاب ترند طالع هايدا وصل للريكتانجل طالع هابط طالع هابط وصافي هنا وزاد افيكتشي ان تريد ديال لا، تسناو اولا وصل مثلا هنا تبريكا نتوما كتقولوا لا هادي الاب ترند وتعملوا افيكتشي ان تريد ديال لاشا. لا، اذا بغيت هنايا الزايد هذاك زيدوا تستو شوفوا راه بوسيبيتي انه يتقلب لنا من داون ترند، حاجه عاديه. وبيان سور لوبجيكتيف ديالنا يكون لا ميم شوز، هو هذا لا طاي ديال هذا الهايطون. لوبجيكتيف ما يتبدلش بارابور لهذا، هذا هو لوبجيكتيف جوست بور سيكوريزي لي كان ديالنا. راه بيان سور شوفوا مثلا بحال في هذا ليكزومبل هذا شحال طلع. ديما سيكوريزي لي كان، سيكيور ذا باك. Donc, on a les chartes sous forme de triangle, triangle chart patterns. Donc, triangle symétrique. Alors, sous forme d'image, on support, on a résistance. Un signal de mouvement qui est la paire fait les petits. Il doit être fort. On doit faire pullback. Diamond pullback. Sinon, effectuer un trade ديال l'achat. هبط لتحت راه بيان سور الفون، وديك الساعه بيان سور كيفاش تسيكوريزيو لاكان ديالكم. هاد لاطاي دايما في هاد لاطاي هاد اللعيبه هادي، دايما سيكوريزيو لاكان ديالكم. دونك لو تريونغل اسوندون اللي هو كيكون بهاد لا فورم هادي، كتكون بحال واحد الزاويه قائمه. دونك لا ميم شوز ريزيستونس السيبور ديالنا هاير لوت هادو، هنايا واحد لا ريزيستونس اللي فيكس هنايا اللي واقفه اللي هي اوريزونتال. بيان سور شفنا طلع فوق راه اب ترين راه طالع، شفنا لتحت راه فا افيكتوي اون. وبيان سور لوبجيكتيف ديالنا نتوما دابا تكونوا تملات تقولوا في النفس ديالكم راه هو هذا، هي هاد لابارتي هادي. واه الوغ تريونغ اسوندون فهاد لابارتي شنو نعمل؟ هبط لتحت الرس، شنو نعمل هنايا؟ بول باك هاهو هبط طرق تيستا هاد لا ريزيستونس هادي، تيستا افيكتويمون هاديك افيكتيفمون لا ريزيستونس قويه بزاف. شبات هبطنا سا دابا سا مارشي بيسيي. نتوما كتشوفو هادو لي كوريكسيون راه تقدروا تشوفوهم بالفيبوناتشي اللي شرحنا في الدرس اللي قبل منها. اذا كنتو باغيين تدخلوا مثلا شوفوا ديجا عندكم هاد الباترن هادي، هاد لا فورم غرافيك، وبغيتو تعاود تدخلوا في هذاك شي ان روتراسمون، حيت البري راه جامي ما كيطلع كيشي ديريكتومون هايدا غالب لي باغ لي بوجي اون روج. لا، دايما كيعمل لي كوريكسيون دايما كيعمل كوريكسيون. ما كاينش كيبقى هابط نهار الا كانت شي نيوز ولا شي حاجه، هي شي نيوز ماشي في الصالح ديال الدولار ولا الاورو ولا ديك الساعه وي، يا اما تشوف شي لي باغ كبار هايدا لي بوجي كبار اونفير ديال لاشا، ولا العكس عاود. كيما كاين تريونغل اسوندون كاين تريونغل ديسوندون، هانتوما كتشوفو عاود العكس ديالو. ها هو لور هايز عندنا واحد الشي بار هنايا، لور هايز هما هادو، و
الهاير هايز كيكونوا ملي كتكون طالعه هايدا لاباغ. دونك هنايا بيان سور لا ميم شوز تريونغ ديسوندون. إذا فات هنايا عملت واحد البول باك راه لوبجيكتيف ديالنا هو هذا، زادت لا بلوبار دي فوا هنايا راه كيطلع لا بلوبار دي فوا في لي تريونغ ديسوندون كيكون لوبجيكتيف ديالنا هو علاش جدا كتكون عندنا واحد السيبور اللي هو قوي بزاف. هانتوما كتشوف هنا عمل واحد فيك بريك اوت مقدرش يتبركا تيستاها، زاد طلع كمل هنايا وي واحد اللور هايس تكون هنايا ريزيستونس تهرس وتزيد تطلع صافي. دونك كملنا هاد لي بارتي ديالنا. ما نساوش الديمو ثم الديمو ثم الديمو، دايما كنعاودها ودايما نشوفو لي بيريود بليزيور بيريود. مثلا اقل بيريود انا اللي كنخدم هي هادي دو 4 ديال 4 سوايع. كتشوفو راه بيان سور يقدرو يبانو لكم ديجا دي فورم غرافيك ديجا سكونو. مثلا جوست ان اكزومبل هنايا راه كيبان لكم هنا واحد التصاب هنايا شنو كتسمى هاد لا فيغور هادي؟ كتسمى الدوبل تصاب. بيان سور متقولوش قد بعضهم ولكن ما بون هاهي راه باينه الدوبل تصاب. شنو غنبغيو نبلاصيو ان شي. المهم نرسمو هنا النيك لاين اللي هي شنو كيعيطو لا ريزيست على السيبور تكون الطاب الاولي الطاب الثاني. غنتسناو هنا كنتيستي اون فوا غتنهبط هنا اون فوا تنزل اون فا بلاصي ان شي ديال الفونت اللي يكون لوبجيكتيف ديالو هي هاد لابارتي هادي. كومبيان دو بوان 30 هو نبداو هنايا حتى هاد لابارتي هادي اللي هي 50 بوان 50 بيبس. و المهم هنايا تكون مساحس حتى لهنايا. ونشوفو حنا شحال كاع كنا قادرين نوصلو. راه كنا قادرين نوصلو تن بور سيكوريزي لي كان ديالنا تن 70 لي بيبس. و في ستوب لوس ديالنا بلاصيوها شويه فوق هنايا نخسروها 18 لي بوان. حتى اذا خسرنا حتى اذا لا قدر الله خسرنا نخسروها 20 بيبس، ولكن الربح ديالنا راه سي فوا 3 اللي هو يكون 72 لي بيبس. دونك ديما تيستيو ديما شوفو كاع لي بيريود، ديما عملو رسمو لي شارت سيبور ريزيستونس كما يجب. فيبوناشي ما تنساوهاش اللي هو اوتي ديال ريتراسمون تري بويسون. مثلا هنايا نيفو جو في جوست شونجي الكولور ديال فيبوناشي ما كيبانش في هاد الجرافيك هذا. اوكي دونك سوينغ لو مع سوينغ هاي حنا كتشوفو هنايا كنبلاصيو من هنا لهنايا باش كيبان لنا الريتراسمون ديال المارشي فين يضرب عاود. هانتوما شفتو عاود فين عملو واحد البول باك وتيستات النيفو 38. وي هنا سي فوق كنعطيو انه يزيد يكمل الفوق ابشن. هنايا كيزيد يأكد لنا انه كاينه واحد ريزيستونس اللي تولي سيبور. هنايا شوفو في هذا النيفو هذا، شوفو هنايا تهرسس، شوفو هنايا عاود تكونفيرمات في هاد لابارتي عاود شويه هنايا عاود. دونك كاين فوق بوسيبيتي اننا نكتيفيتيو التريد ديالنا هنايا في هاد الساعه في هاد اللحظه هنايا فاش ديجا هذا اش 4. غنشوفو هنايا في هاد لابوجي هنايا دابا حنا اون ديريكت كنشوفو في هاد لا شارت ديال اورو دولار نعملو لا باريود ديال 1 اور 1 اور سي بون 1 اور باش كتوضح لنا شويه لا شارت كثر. دونك ها هو الفيبوناشي راه عملنا من هنايا هاد السوينغ لو حتى السوينغ هاي من هنايا اكبر بوان اللي ديال البرايس اللي وصلو. دونك راه ديجا وي هنا كتشوفو راه تيستا هاد لو نيفو هذا ديال 50 وطالع الفوق. كاين اون فورت بوسيبيليتي انه البري غيطلع او موان 70 لي بوان هنايا. كاع نقدرو نخسرو 30 بوان هنايا. كاين لو دوبل دي كان فون ماكس. مي بون اذا كنا كنا زعما مقابلين هذا التريد هذا كنا قادرين نبداوه من هنايا مع الطلعه ديالو. ديك الساعه نقدرو نسيكوريزيو
عناين 100 ديال لي بيبس، ونخسروها واحد 10 ولا كاع، ولا يصيروا حنايا شويه صغار هنايا 20 ديال لي بيبس. دونك يكون عندنا انفستيسمون مزيان في هذه، واحد التريد اللي يكون مربح بزاف. و بلا ما نوصيكم دائما كومبينيو وشوفوا كاع لي بيريود، وكومبينيو في الماشين مع داك لي شارت، كاع لي شارت اللي شفنا دابا، و اوسي مع السيبور و لا ريزيستانس. نخليكم دابا لا لوسون لي ماجا ديال الريسك مانجمنت اللي هي مزيانه بزاف، اللي تحاول نقراو فيها ونشوف فيها بلي ان الفوركس راه ماشي كازينو، ماشي كامبلينغ، ماشي هذاك، ماشي قمار، ماشي كتجبر كتنزل فلوسك وهذاك وبقى لا، اون في اون ايتود غرافيك كتوضح لنا ونشوفو باش نعرفو ونشوفو الموفمون ديال البير في الايام اللي ما جا ولا السوايع اللي ماشي. يلا بون كوراج، وما تنساوش ديمو ديمو ديمو. باي باي.